فين غاديين؟ المول، غنشوفوا التخفيضات اللي دايرين. Surtout انا جاي على قبل يان انطوان، دايرين تخفيضات. غادي نشوف فاش كاينين هاد التخفيضات، نشوفوا شنو دايرين les articles، les produits اللي دايرين فيهم تخفيضات. المهم غنجي هنا للمول نشوفوا وهانتوما معايا. انا ديما كنجي الصباح، الا بغيت نتقدى كنجي الصباح، كتكون الدنيا خاويه، يعني كي تختاري على خاطرك، ما كاينش زحام، كنصور على خاطري، comme ça كنكون مرتاحه. Bon، نتوما كتشوفوا المول خاوي خاوي، نصبح عليه على الصباح. 50% هذه لاكوست. كاين les soldes في المول هنايا في الدو، دايرين les soldes. تنجي ندير فيها دويره، تنمشي بعدا ليان اندوان حيت هي على قبلها. ثاني les soldes، كاين les soldes في مافي فلور حتى هي غندخل لها ناخذ منها شي حاجة ضروري. المهم غتشوفوا les soldes. سلام فاميلا، سبقت لكم هذا الفيديو هذا، ما كملش لكم السلسلة ديال الرباط، حيت هذا الفيديو كاين فيه des promotions اللي كاينين هاد السيمانة هذا. قلت نحط لكم بعدا الفيديو تفرجوا فيه باش اللي بغى يغتنم الفرصة من ال promotion اللي كاينه في موروكو مول، surtout في يان اندوان، في داكشي ديال ال cosmétique، داكشي top. دايرة يان اندوان واحد ال promotion زوينة بزاف بزاف. خديت ما عندها، نشارككم معكم اخر الفيديو. يان اندوان، عرفتوا الرويح ديالها والله الا زوينين، 79 درهم لا خديتي ال pack. باقي ما عرفتش الاثمنه، تنسول. لا خديتي ال pack فيه ثلاثة ربما ناقص في الثمن. Bon، ما غاديش نقدر نهضر للاسف. ملي كنجي لهاد البلايص يعني كنعاود ندير المونتاج حيت كتكون الموسيقى. Bon، تندخل لداخل ونشوف les produits. غادي غير نصور لكم، تنجي للدار ندير المونتاج. ديال الرجال، ديال العود، الثمن ديالها كاين هادي، الثمن ديالها ريحتها زوينه. شوفوا ريحتها زوينة هادي، اللي كيبغي الريحة اللي شوية قوية هادي ريحتها زوينة. هادي عجباتني، ريحتها زوينة. شفتها حتى هي 169. انا باغي écran. هادي شحال كدير؟ كدير 89. دابا في ال solde تاخدي جوج 99. الا خديتي جوج 99، وحده ب 89، خديتي جوج ب 99 في هادو. وفي les masques خديت هذا، خديت هذا ومعاه هذا ومعاه واحد الماسك اللي كيكون واجد كديروا على الوجه. هذا gommage وهذا ماسك ديال الطين، هذا ماسك ديال الطين وهذا gommage. هادو ثلاثة كيبقاو 129. هذا ومعاهم دابا نوريكم واحد le masque غتعطيه ليا دابا، كيبقاو ب 129. جمعتهم ليا، كيبقاو 129. Oups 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 oups، غيبت كلشي. المهم كاينين les soldes زوينين، surtout اللي بغى هادشي les produits اللي كاين ال solde. هادو كيبقاو 29 درهم، زوينات ديالهم fard à joues 29 درهم. كان 59 غيبقى 29. Au lieu 463 ولا ب 149، كتاخد معاه démaquillant ومعاه 6 ديال كان 69 درهم الواحد، يعني كان 69 درهم للواحد. دابا دايرين 6 ومعاهم démaquillant ب 149. هذا كان 89، دابا 49. ال solde ال solde ال solde على الجهد، ال solde ال solde ال solde ال solde. المهم انا خديت حقيقة. زربت مشيت سبقت سميتها Flormar la promotion. هاد la gamme هذا anti-âge، الا خديتي كل حاجة بوحدها كاينه 100 درهم و 149 درهم، المهم المجموع 400 et quelques، ولكن الا خديتيهم بربعه كتاخديهم ب 300 درهم. هذا كريم ديال الليل، كريم ديال النهار، سيروم و كريم و فيتامين ديال vitamine E. هذه كتبقى ب 159 درهم، 200 درهم كتبقى، عفوا كتبقى ب 200 درهم. هاد la gamme هادي فيها تاي crème hydratante، فيها السيروم وفيها démaquillant. هادو كيبقاو ديما غاليين، ما ناقصينش فيهم بزاف، لان الثمن ديالهم 405، داير لهم دابا 300، يعني 400، بحال ناقصين 6 دراهم. كاينين les soldes بزاف، au lieu كتاخذ un produit كتاخذ جوج اولا ثلاثة بنفس الثمن. زوينين كلشي عندهم دايرين فيه les soldes، كلشي دايرين فيه les soldes. وغنمشيو بلاصة ال rouge à lèvres، دايرين فيهم حتى هي promotion زوينة بزاف، كتاخذ 4 ديال ال rouge à lèvres 149 درهم، ولا خديتي جوج 99 درهم. يعني من الاحسن كيبان ليا الواحد ياخذ ديال 4 149، الا خديتي جوج كتاخذهم ب 99 درهم، وهادو 29 درهم الواحد، وإلا خديتي 3 كتاخذهم ب 80 درهم اولا 89 درهم. غير كيبقى les couleurs هما عازلينهم، يعني ماشي انت كتختاري les couleurs، كيكونوا عازلين 3 couleurs وكتختاري انت les 3 couleurs اللي عجبوك. المهم حنا كنديرو دويره. هاد l'anti-cernes، هاد ال fond de teint فايت لي خديتو عندهم ب 89 درهم، دابا داير لي 49 درهم، غنوريه لكم في اخر الفيديو. داير 49 درهم، المهم ما ديوش على ايدي حيت مجربه فيها كاع الالوان. fond de teint تا هو دايرين فيه promotion. واحد مسك الطهارة كيحمق عندهم، عرفتي واحد الريحة فيه خطيرة. الصغير داير ليه 50 درهم والكبير داير ليه 100 درهم، ولكن راه واحد الريحة فيه خطيرة خطيرة خطيرة، غزاله بزاف. يعني ما غتحيدش لك من le corps ديالك هاد الريحة ديالو فنه. وهادي vanille فيها ال brume، gel douche و la crème ديالها، crème de هادو شحال كيبقاو؟ هذا 129، هذا 99. هذا زوين اصلا، الرويحه هكا من هنايا. هاد الرويحات زوينين كناخذهم لبنتي وتا انا كندير ليها منهم، غزالين غزالين، كيديروا 99 درهم، ولكن الا خديتي 3 149، 3 149. واحد 3 ديال les références، يعني مختلفين الروايح كيكونوا 149. باقي دايرين les soldes في Morocco Mall، ولكن ما دخلتش كاع les magasins الصراحة، عييت. غندير الجولة هنايا في المول مع خاوي وسقيل زوين زوين. ملي كيكون خاوي، ملي كيكون عامر ما كنشوف حتى حاجة، ما كيبانش ليا هكا. شوفوا هنا الفوق الاخر ديال المول. المهم انا غادا وكندور معاكم. هنا Louis Vuitton وحداها ديور. ثقيل عند هاد الناس، واقيلا ما كيبغيوش الصداع. المهم حنا دايزين بشوية بلا ما نصدعوهم، بلا ما نديرو لهم ازعاج. كنضحك حيت فين ما كنجي ندخل للسوق. هنا كاين. داكشي ديال البخور، داكشي ديال التعطير ديال البيت. بغا ناخذ واحد fleur d'oranger، زيوت الاساس، ولكن الدنيا خاويه، الدنيا خوات، ما بقاوش. كان هنا عامر بزاف. كنت فايت ليا مصوره لكم واحد الفيديو من هنايا، كان عامر، كلشي ساد. واش سادين اولا ما بقاوش؟ ما عرفت. المهم حنا كندورو نشوف. عرفتي الرويحات كاينين هنايا، داكشي كيحمق. هادو كنت كناخذهم، كتحطيهم هكا في الصالون وكيعطيو الريحات. اوه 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 الريحات شحال فنين، الريحات فنين. voilà الريحات. دخلت باش ناخذ عندهم معطر ديال البيت. عندهم des produits اللي هما زوينين بزاف، naturels. كاين الصابون، خديت عندهم واحد الصابونه، ما عرفتش كيفاش ما وريتهاش، دابا نوريها لكم. الريحات صابونه ديال الوجه، طبيعيه، كاينه ديال اركان، كاينه ديال هذه اللي خديت، هاد البيضة 30 درهم دايرة الثمن ديالها. وكاين ديال الجليسيرين، ديال اركان، صافي وجدي. كاين داكشي طبيعي، الزيوت ديال الشعر، تساقط الشعر، كاين داكشي gel douche طبيعي، بزاف ال produits كلهم اللي طبيعيين. شوف هاد ال pack هذا شحال زوين، داكشي زوين عندهم. واحد الرويحه، عرفتي واحد الرويحه كتحمق هنايا، فنه بزاف. fleur d'oranger، هادو هما اللي كتلقلي هاد الصويبينات ديال الجليسيرين، ها هما ديال l'avocat. ودابا غنوريكم ب 189. راني مع هذا ديال promotion اللي دايرة في Flormar. صافي خديت شي حاجة عندهم. خديت عندهم هاد الكحل، كحل دايرين ليه 49 درهم. هذا Magic Matte كنت خديته ب 89، دابا دايرين ليه 49. وهذا anti-cernes كنت خديته عندهم تا هو ب 80 درهم، دابا دايرين ليهم 49. Yann Antoine غنبداو ب écran solaire دايرة ال solde ياك، ها الثمن ديالها 89 درهم، ولكن الا خديتي جوج ها هي 50% ديال الحماية. هذا teinté كتاخدي معاها وحده invisible، بجوجهم غادي نشوف هادي واش invisible، حيت normalement خصها تعطيني وحده invisible. ها هو هادو بجوجهم 99 درهم، هاد بجوج les écrans 99 درهم. شنو وخديت هذا gommage بزيت ارغان، normalement هاد الثمن ديالو هادي تصفات من الكاميرا 69 درهم. هذا gommage بزيت ارغان، وهذا ماسك حتى هو كيدير 69 درهم، 69 درهم. ومعاهم هذا ال masque facial اللي كيلصق في الوجه ديال الشاي، ديال شجرة الشاي. هادو ثلاثة كيبقاو 129، هادو ثلاثة كيبقاو 129. دايرين promotion 30 درهم، هاد الثمن ديالو 59، دايرين لي 29 درهم. نخليكم تكملوا الفيديو، نقول لكم سلامه حتى الفيديو الجاي ان شاء الله. هادو هما اللي خديت عندي Yann Antoine، وما دايرين les promotions زوينين. المهم راه الفيديو نتوما شفتوه وغتشوفوا بزاف ديال les promotions دايرين زعما في داكشي ديال ال cosmétique، وفي الروايح ال gamme العادية، ماشي اللوكس، ماشي ال haut de gamme، ولكن الروايح ديالهم زوينين صراحة.